اخويا عبد الجليل ها هو انت اللي كاين اخو عبد الجليل اصيرو الله يحفظك رسوله. الله يكبر لك، تحياتي ليك وبون كوراج ليك وان شاء الله تمشي بخير ومحسن. السلام عليكم حبابي لا فامي. احلى ديديكاس سبيسيالمون لخويا كادير تورني، احلى فكاهي في العالم. ديديكاس من مراكش الاخر، انت اللي كاين اخويا. جويوز انيفرسير والعقوبه 100 عام ان شاء الله. الو الو سما يا سير